كاش ما سرقكش واحد وقت ديتي له ما خلصتش واقع. حاشاك حاشاك، انا عطوني باطل قالوا نسرقوا ونهرب. انت مريض من راسك انت، الله يحق تصير تاع والديك عمر. انا التركي هذا نقول له المرض ديالي مع طفل صغير، تقول له ما كاش ما كاش. حاشاك، ها حاشاك، مريض هذا مطقطق كاع من راسو. بالي ما خلصتيش على بالك ولا اختي. روح روح حبيت هرب. روح، الله يحق راسها تاع باباك، هذيك يماك اللي ديرها ماشي انا، الله لا توصلك. هيا روح روح حرق التصله تاع والديك، ما انا عندي ولادي. هيا مشي طلنك على روحك هيا. سيدي عرفني خلع على بالك، هربي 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 هرب هرب. يحصل لك الشرف، هم مخلوعين parce que كيفاش انت راك معايا، هام لك علاه مخلوعين. هاني نقول لك انا ثاني، هيا هيا ديني للدار برك، هيا سخانه، ديري ال pause، ديري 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 نسمع شوية الغنى. ما كاش صاحبي. دير واش كنت تسمع نسمع. اوي هيا نروحوا يا عمر، راني معروفة عمر، الناس كاع شيرين شي.